لقد هبط على الأرض. بدأ عهد جديد وتاريخ جديد. الشيطان بدأ بالعمل لإغوائه، والملائكة بدأت بالدعاء له بالمغفرة. الآن كل ما يفعله يكتب ويحفظ. سوف تشهد الأرض على عهد جديد من الشر والخير. إن التاريخ في مواده غزير بجانب المتعة والتشويق، ففيه أحوال القرون الأولى، مع أنه دائما يعيد نفسه ولا نجد فيه التجديد، وما يختلف فيه فقط هي المسميات. قد بدأ العهد الأول للبشر عندما وسوس الشيطان لآدم وحواء وأخرجهم من الجنة الخضراء، وانتهى العهد الأول في عصر سيدنا نوح والطوفان العظيم. عندما هبط الإنسان على الأرض بدأ معه التاريخ، أما ما قبل هذا الهبوط فلا يمكن حصره أو حسابه لأنه من الغيب. ومع اعتراف جميع الأديان بأن الكون قد يكون قد خلق قبل ملايين السنين، فلا يجب الربط بين خلق الكون وخلق الإنسان. عندما أخرج الله سبحانه وتعالى سيدنا آدم من الجنة وأنزله على الأرض بعد أن وسوس الشيطان له ليأكل من الشجرة التي نهاهم الله عنها، قد بدأت حينها أول رحلات الشقاء والتعب والعذاب للبشر. قد بدأ الصراع بين الشيطان والإنسان. لقد هبط سيدنا آدم وأمنا حواء في مكانين مختلفين في الأرض. لقد تذكر سيدنا آدم أمنا حواء وبدأ بالبحث عنها، وجاء أحد الملائكة وأخبر سيدنا آدم عن مكان حواء وأنها تبحث عنه وتنتظره وتشعر بالخوف والوحدة. انطلق سيدنا آدم يبحث عنها، قطع مسافات شاسعة، كان يمشي حافي القدمين. لقد سار آدم أيام وليال إلى أن وصل إلى أرض مكة. كانت أمنا حواء تصعد الجبال لتبحث عن آدم، وبعد هذا الشقاء التقى آدم وحواء مع بعضهما من جديد. مضت حياتهما على الأرض بين العمل والتعب والعبادة والتفكير في المستقبل وحلم العودة إلى الجنة. ولقد مضت الأيام وأنجبت حواء ولدا وبنتا، ومن ثم أنجبت ولدا وبنتا، وأصبح عدد سكان الأرض من البشر 6 أفراد. قابيل أخاه هابيل كان يتعلمان من آدم حراثة الأرض ورعي الماشية، أما أخواتهما كانتا تساعدان أمهما في أعمال المنزل. كان قابيل قاسيا شرس الطباع بعكس أخاه هابيل الهادئ الوديع. في تلك الأيام كان يجوز أن يتزوج الذكر من أخته بشرط أن لا تكون توأمه في نفس البطن، ولكن لم يرضى قابيل أن يتزوج أخت هابيل لأنها لم تكن جميلة، ولم يرضى أن يزوج أخته لهابيل لأنها كانت فائقة الجمال، واعتبر أن هذا غير عادل. وهنا بدأ الحقد بين البشر. أراد سيدنا آدم أن ينهي الخلاف بين قابيل وهابيل، فطلب منهما أن يتقربا إلى الله بقربان، فمن يتقبل منه فإنه أحب إلى الله من الآخر. وأتى قابيل ببعض من النباتات فوضعها فوق أحد الجبال، أما هابيل فقد جلب كبشا سليما من كل عيب ووضعه فوق قمة الجبل. وبعد مرور الوقت انقضت صاعقة وأصابت الكبش وحملته بعيدا، ففرح هابيل لأن الله تقبل قربانه. بدأ الحقد يتغلغل وينتشر في قلب هابيل، والشيطان يوسوس له بالانتقام. بسبب غرور الإنسان وحقده واتباعه للشيطان حدثت أول جريمة قتل في تاريخ البشرية. قابيل قتل أخاه هابيل. لقد بدأت دماء البشر تسفك فوق الأرض. لم يعرف كيف يواري جثة أخيه إلى أن أتاه غراب فنبش الأرض ووضع فيها ثمرة، ومن ثم أهال عليها التراب. لقد علم قابيل بأنه ضعيف وأن الغراب لديه علم أكثر منه. حزن سيدنا آدم على ابنه هابيل وعلى ما فعله ابنه قابيل، وقد بكى 40 يوما. وأوحى الله له أنه سيرزقه ولدا آخرا طيبا تقيا مثل هابيل. وبعد بضعة شهور أنجبت حواء ولدا واسمه شيث أي هبة الله. وتمضي الأيام وأصبح آدم رجلا كبيرا، وأصبحت حواء امرأة عجوز. لقد كبر أبناء آدم وأصبح له أحفاد وذرية، ويقال أن آدم عاش حتى رأى من ذريته 400,000 نسمة. فذات يوم طلب آدم من ابنه شيث أن يجلب له عنبا، فذهب شيث إلى البساتين، وعندما عاد وجد آدم قد توفي وعاد إلى الجنة بعد أن عاش قرابة 1000 سنة. شكرا لمتابعتكم أعزائنا متابعي قناة أراميا. لا تنسوا الاشتراك والضغط على زر الجرس ليصلكم كل جديد. إلى اللقاء.